السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ كيف حالكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بألف صحة وخير وتكونوا مناح. نحن اليوم بنحييكم من قناة كوبون فور يو. نحن اليوم بموقع كل. تعالوا نشوف اكواد كل راح نطبقها قدامكم. تعالوا يلا بينا. هون ادي موقع كل، راح اختار مثلا هذا الايفون، اضغط اضافة الى عربة التسوق، اتمام الشراء، ادخل الكوبون او الكود، مثلا كود K60، تطبيق، اعطاني خصم 50 ريال سعودي. اضغط كود تاني مثل K61، اضغط تطبيق، اعطاني خصم 50 ريال. شكرا لكم، شكرا لاستماعكم. قناة كوبون فور يو تحييكم، والسلام عليكم.